الأحوال التي تمر بها بلدنا الحبيب تحدث أمور ينبغي أن نعلم ما يقال فيها مما دلنا عليه نبينا صلى الله عليه وآله وسلم. ففي المطر كان الرسول صلى الله عليه وسلم إذا رأى المطر قال: اللهم اجعله صيبا نافعا، أخرجه البخاري. وفي الصحيحين: اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على رؤوس الجبال والآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. وفي صحيح الأدب المفرد عن عبد الله بن الزبير رضي الله عنهما كان إذا سمع الرعد ترك الحديث وقال: سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. وأما الريح فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الريح من روح الله، تأتي بالرحمة وتأتي بالعذاب، فإذا رأيتموها فلا تسبوها، وسلوا الله خيرها واستعيذوا به تعالى من شرها. أخرجه أبو داود وابن ماجه بإسناد صحيح. وعند مسلم في الصحيح بسنده عن عائشة رضي الله عنها كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا عصفت الريح قال: اللهم إني أسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. وعن أبي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا الريح، فإذا رأيتم ما تكرهون فقولوا: اللهم إنا نسألك من خير هذه الريح وخير ما فيها وخير ما أمرت به، ونعوذ بك من شر هذه الريح وشر ما فيها وشر ما أمرت به. وكان صلى الله عليه وآله وسلم إذا اشتدت الريح يقول: اللهم لقحا لا عقيما. فعلى المسلم أن يتعلم سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وأن يعلم ما يقول وما يفعل النبي صلى الله عليه وآله وسلم في أمثال هذه العوارض السماوية، حتى يسلم الله رب العالمين عباده، وحتى يمن الله تبارك وتعالى بالخير على الصالحين، وحتى ينجي الله رب العالمين بلدنا. نسأل الله أن ينجي بلدنا وجميع بلاد المسلمين من كل سوء ومكروه ومن كل محنة وفتنة، إنه تبارك وتعالى هو البر الكريم والجواد الرحيم.